جبت لكم طريقة سهلة ترسمون بها خارطة العراق. طلاب المدارس، الطلاب اللي راح يمتحنون، فهاي هذا راح يجيب لكم اياه بالامتحان، خريطة العراق. تمام، فنزل المقطع يمك وان شاء الله تتعلم ترسمه باحسن طريقة. نزل المقطع وانتبه وشوف هذا شلون يسوي. طبعا ماكو اسهل من هاي الطريقة، فتعلموا ترسموها.